السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ أتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحلوا أحد المشاكل المتعلقة بالسامسونج. هذا المشكل الخاص بهذا السامسونج هو أن هذه الغسالة تدخل الماء فقط، وكذلك إذا أردنا إخراجه تخرج الماء، ولكن بها مشكل أن المحرك لا يدور. كما تلاحظون أنا شغلت أحد البرامج لتلاحظوا المشكل الذي يقع بهذه الغسالة. الآن الغسالة تدخل الماء، سننتظر إلى أن تمتلئ. لأن المحرك لن يشتغل إلا بعد أن تأخذ الغسالة الماء الكافي الخاص بها. كما تلاحظون الماء يدخل، وهنا الماء بدأ بالظهور. لقد توقف الماء الآن. كما تلاحظون المحرك لا يدور، ستبقى واقفة هكذا بدون حراك. قبل البحث والتحليل وفحص العناصر المسببة لهذا المشكل، لدي طلب صغير. هذه إحصائية للقناة تفيد أن أكثر من 90% غير مشتركين، لذا أدعوكم للاشتراك بالقناة والضغط على زر لايك. فزر لايك يساعد على انتشار الفيديو وكذلك القناة، وكذلك يساعد في انتشار الفيديو ووصوله لأشخاص آخرين، وكذلك التعامل فائدة على الجميع. وشكرا لكم. أول حاجة سنقوم بها هو تحديد العطل، هل هو من البوردة أو من المحرك. لذلك سنقوم باختبار المحرك وفحص هل الكهرباء تصل إليه. الآن سنقوم بفتح الغطاء الذي بظهر الغسالة. الآن سنزيل السلكين المرتبطين بالشربون أو الشربونات. وسنقيس الكهرباء بين طرفي السلكين اللذان يزودان المحرك أو بالأحرى الشربونات بالكهرباء. نحضر المتريكس أو الملتيمتر ونضعه على وضع قياس الكهرباء الأصلي. أنا ربطت هذا السلك بالشربونات مباشرة لكي نقيس هل الكهرباء تصل إلى السلك.
كما تلاحظون هذه المساكات التي تمسك بطرفي السلكين الذين يزودان الشربون بالكهرباء، وهما متصلان بالملتيمتر. الآن سنقوم بتشغيل الغسالة مرة أخرى. سننتظر حتى نرى هل سيكون على طرفي السلكين كهرباء أم لا. ننتظر حتى تمتلئ بالماء. هذه الطريقة تمكننا من تحديد العطل من أي مكان، هل من البوردة أم من المحرك. إذا وجدنا كهرباء بين طرفي السلكين فالمشكل سيكون من المحرك، وإذا لم نجد كهرباء بين طرفي السلكين سيكون المشكل من البوردة. إذا كان من المحرك سنزيل المحرك من مكانه ونقوم باختبار له، وسنقوم باختبار كذلك للشربونات. كما تلاحظون لا يوجد قراءة للكهرباء بين طرفي السلكين، إذن المشكل ليس بالمحرك، المشكل بالكارت. لذلك سنقوم بفتح الكارت ونرى المشكل من أين. الآن نفتح غطاء الخاص بالغسالة ونقوم بفتح هذه البراغي التي تثبت واجهة الغسالة. ننزل هذه البراغي التي تثبت الدرج الخاص بالصابون. أنا أقوم بتسريع الفيديو قليلا لكي لا أطيل في مدة الفيديو. نزيل كل فيشة من مكانها، لكن قبل إزالتها لازم أن يكون هناك تركيز لكي عندما تجمعها ترجع كل شيء إلى مكانه. نفتح البراغي التي تثبت البوردة بالواجهة. لازم العمل بحرص لكي لا تكسر أي قطعة بلاستيكية التي تثبت هذه الواجهة. ننزل هذه البراغي التي تثبت الواجهة. في هذا النوع من البوردات
بها كارتان، كارت للواجهة منفصل عن الكارت الذي آه، به تتحكم جميع العناصر التي تشد بالغسالة. المشكل بهذه الكارت، الآن سنقوم بفتحها إن شاء الله. أقوم بقليل من التسخين هنا لكي لا يبقى السيليكون صلب كثيرا، يصبح طريا قليلا، يساعد في تسهيل عملية استخراج الكارت من هذا النوع من السيليكون. أقوم بفتحها بهذا السكين. لازم التروي والعمل ببطء، لا أنصحكم بالتسرع. أمرر السكين في هذا الطرف لكي أفصل البلاستيك عن البوردة ولا عن السيليكون. يجب عدم التسرع. الآن أقوم بتسخينها كذلك. التسخين يساعد في عملية إزالة البوردة من السيليكون، من هذا الغشاء البلاستيكي، وتحريره من السيليكون. نقوم بمفك بالعمل هكذا بتروي وبحذر لكي لا تكسر البوردة. يجب عدم التسرع. هكذا بهذه الطريقة. أفتح هنا قليلا ثم أفتح بالقرب قليلا. أبقى أتعامل معها بالتروي. لازم أن لا تتسرع. هذه نصيحة لي بالنسبة لي إذا أردت أن تفك هذه البوردة. لازم أن لا تستعملوا القوة في هذه اللحظات. أقوم بإبعاد البوردة عن الهيكل البلاستيكي. وللتذكير، لا داعي لاستعمال القوة. هنا لازم أن تستخدم عقلك، والصبر في هذه العملية. لازم من الكثير من الصبر، لأن أي عمل متسرع ستتسبب في كسر البوردة.
قم بضغطة خفيفة واترك الباقي لها، هي سوف ترفع نفسها. البداية التي صعبة هي الصعبة. انظر بكل بساطة. الحمد لله البوردة في حالة جيدة. هكذا يمكن أن تشتغل على راحتك. في بعض الفنيين لا يستعملون هذه الطريقة، بل يقطعون هذه البوردة من الخلف. الآن سنقوم بتتبع هذا المشكل خطوة بخطوة. أول شيء سنقوم بفحص الترياك الخاص بعمل المحرك، ثم إذا كان جيدا سنقوم بفحص هل هناك 12 فولت التي تزود الروليات. إذا كانت 12 فولت موجودة نقوم بفحص الروليات. سنعمل خطوة بخطوة. الآن أقوم بتقشير هذه المنطقة التي تغطي الترياك لكي نفحص الترياك. كما تلاحظون هنالك تشقق على هذه الرجل أو جفاف للحام. هذه الرجل هي الخاصة التي تستقبل النبض من المعالج لكي يقوم الترياك بعمله ليشتغل المحرك. سنقوم بتلحيم الأرجل الثلاثة الخاصة بالترياك. إن شاء الله يكون خير. نقوم بتلحيمهم والتجربة وإن شاء الله يكون خير. واحد نسبة كبيرة المشكل من هذا الترياك، لأن الرجل التي كان بها تشققات هي المسؤولة عن هي التي تأتي لها نبضة من المعالج ليعمل الترياك وبالتالي دوران المحرك. الآن نعيد البوردة لمكانها، كذلك بتروي وحذر. سوف ترجع لمكانها. ونقوم في الأخير بوضع القليل من السيليكون لكي لا تخرج من مكانها. هكذا ستكون لن تخرج إن شاء الله. ولكن للإطمئنان أكثر سأقوم بوضع سيليكون في الأطراف، وإن شاء الله لن تخرج من مكانها. سنعيد هذه الكارت كذلك إلى مكانها. ميزة هذا النوع من الغسالات أو البوردات كل فيشة لا تركب في مكان إلا مكانها، ولكن هذا لا يعني أن قبل إزالة أي فيشة لازم أن تتأكد أن لا توجد فيشة مثلها. يمكن أن تدخل فيشة في مكان آخر لزيادة من التأكيد.
كما تلاحظون وضعت هنا قليل من السيليكون لتثبيتها أكثر. الآن نركب في كل فيشة في مكانها. الفيشة البيضاء في هذه النقطة البيضاء على الرولي لكي لا يختلط كل فيشة مكان أخرى، نركبها مكانها. نرجع كل شيء كما كان إن شاء الله. الحمد لله كل شيء في مكانه. الآن تأتي وقت التجربة. ننتظر إلى أن تنتهي الغسالة من ملء الماء. كما تلاحظون السلة تدور، إذن المحرك يعمل. الحمد لله. كانت المشكلة فقط في الترياك. المرجو منكم أصدقائي دعمي بالاشتراك في القناة، لا تبخلوا علينا بالاشتراك ووضع جيم إن أعجبكم الفيديو بطبيعة الحال. الحمد لله الغسالة تعمل بسلاسة، وهي الغسالة تعمل أثناء مرحلة العصر، تعمل في السرعة العالية. إذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بجيم وابوني، وتتمنى كل من شاهد الفيديو ما يبخلش علينا تتمنى يكون عجبكم الفيديو، وتتمنى ما تبخلوش علينا بجيم وابوني. وإن شاء الله اللي عنده شي استفسار أو سؤال يحطه في التعليقات، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله.